بالعنوان. بصوا يا جماعه، هنا احنا عند قدام مدرسه محمد فريد. بص هنا ابو نور. تعالوا بقى نشوف بقى ايه الفصل النهارده، ايه الجديد ده. ايه جوخ. المتر عرضه 180. متر ب 120. كل الالوانات اللي معاكي دي ما شاء الله اولى. دي درجه ده الفساتين ولا الدفايات ولا الاثنين؟ فساتين ودفايات الصراحه كل حاجه. بصي الوان النهارده تحفه، ضرب نار، تحفه بجد، ضرب نار. صوري. الله حلو قوي اللون السيمون ده، تحفه. اشكال ملهاش حل، والجيش حلو قوي. هي الصراحه الالوان جميله. دي درجه اولى. ده المتر بكام؟ 120. المتر ب 120. والله حلو. طول ما انت ماشيه كده. بصي بقى الالوانات ايه ده كله جوخ. والتايجر ده كله جوخ. ده كله ده ب 120. والله يا جماعه النهارده الالوانات الصراحه، بصوا الوانات كتير وتحفه، تحفه بجد. بصوا ده ب 120. حلو قوي. بل ايه اللي بيلمع ده؟ ايه ده؟ دي قطيفه. قطيفه جميله، قطيفه مستورده. ده بكام ده؟ ب 100 جنيه النهارده. الله. لا اسعار حلوه. اللي عايزه بصي ارجعي لهم كده، كان في كل الالوانات دي. كل الالوانات دي كانت موجوده وخلصت الصبح. دي بواقي تياب. بصي المتر ب 80 في الارض. الاسدال يا جماعه، وعيد الام يا جماعه هيبقى اقول لك ايه. الله. عيد الام هنا ب 80 كيلو، ب 80 جنيه. اللي عايزه بقى كيلو. هنا بقى البواقي التواب اتحطت هنا. بس الصراحه حلوه كده. هنا في كل الالوانات. المتر ب 80 هنا في الارض. المتر ب 80 بالمتر ولا بالكيلو؟ المتر هنا ب 80. المتر ب 80 ب 100. فوق ب 100 عشان ده بواقي. اللي عايز تعمل اسدال، عايز تعمل اي حاجه، هو دلوقتي حاليا يمشي كل حاجه. الله. بيجامات. جيب 104 يا ماما حبيبتي. 104. في برضه قطيفه حلوه قوي، تنفع جلابيه او بيجامه. خلاص بقى. وخلصنا كل الالوانات. بس بقى دي بقى غطس. غطس. المتر من هنا كل دي غطس. ده بكام بقى المتر ده؟ المتر ب 70. الله. دي سكوبه ب 60 جنيه. دي سكوبه حلو قوي. عشان الميزانيه. كل ده وانت معايا صح. ده ب 70 جنيه. ده كان اغلى من كده. ده غطس. شوفي اللي معاكي بس جميل. حطيها على الميزان شوفيها تيجي. ده يتعمل ايه ده؟ انت قلق في عندك انت. هما مين ايه بقى؟ كل حاجه، تيشيرتات، تنيكات، كل حاجه. الله. ايوه فساتين. بس عشان الناس بس. سكوبه وعبس وشمواه. ده احنا قلنا المتر ده بكام؟ المتر ب 70. ده المتر ب 70 وب 60. منه الوان ب 70 في ب 60. بصوا ودي الالوانات كلها. شايفين؟ ايوه. طول ما انت ماشيه كده. طب قولي لي بس كام متر؟ ده تقريبا. بقول لك ايه مش ده بقى ايه؟ ضد الميه ده. بص الواناته كل دي الوانات. بص اللون ده اللي ورا ده يا حاج. بص الالوانات بتاعته. ده ب 70 جنيه. الاسود. لا حلو. ب 70 جنيه المتر. تخشي بقى على السوارين. انت صورتي السوارين؟ لا لسه. باذن الله سيبيها على الله. باذن الله ممكن نحمل بكره. بس بقى السوارين الجميل ده. الله بكام ده؟ ب 120 جنيه. بسم الله ما شاء الله. ب 120 جنيه مش ب 250. بس كمان. ايوه. دي بقى ايه؟ متبطنه. 3 حلوين. ده ماشي ترند ده يا جماعه. عشان الشروبيت ده 100,000. ودي الرب اهو ابو 80 جنيه. خش برضو على الحاجات دي. كل دي ب 80 جنيه النهارده بدل 90. كل دي ده ب 100 صح؟ لا ب 80. كله ب 80. كله هو ايه ب 80؟ لا ب 80. ب 80 ماشي. عشان ده دي القناه بقى دي قطيفه. قطيفه فيها عيوب. دي ما فيهوش عيوب. كل ده. والنبي اما خليكي معاها كده بس عشان اروح. بصوا يا جماعه عنده مترين ب 80 عندك اهو. واقف اصفر. ده ب 80 جنيه. الله حلو قوي قوي قوي. ده ب 80 جنيه. الله اكبر. الخامات عاليه. الله اكبر. درجه اولى. بسم الله ما شاء الله. احنا بس لوحدنا. حد تاني.
ده ايه الاسود ده؟ ايه ده؟ دوت ميلتون. بناطيل يا جماعه بيتعمل كل حاجه. اللي هناك ده عرضه مترين. ده الاسود ده؟ بناطيل ليه جنبها. ده السويت شيرت اللي بيتعمل منه. طب هو ده ينفع يا خالة ام احمد يبقى بطانه ده؟ لا يا قلبي لا، حلو قوي يا جماعه. بصوا ده بكام المشجر ده يا حاجه؟ ماشي. ده ب 80 جنيه يا جماعه. ده ب 80. وده بقى ميلتون ب 90 جنيه. ما شاء الله حلو قوي. هو دفايه كده جواكت سويت شيرت جميل جميل قوي يا جماعه. بصوا ايه ده؟ بس كده فيها ملمسها حلو قوي. بس ادي الالوانات. ودي بسكوته ده ب50. بسدالات رنجات قدام خروج. بصوا الناس واخده الحاجه بدري ازاي، عشان ما بقول لكم انزلوا بدري. بصوا الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا اصبر اما اقص 5 الحاجات اهي، شايفين 6 سنوات على النبي. بصوا الخامه عامله ازاي. الله بتاعتي حلوه قوي. بتاعتي بصوا يا جماعه ده ب50 برضه. بصوا طبعا الحاجات بتتاكل. ده كل ده ب50. وهنا بقى بياخدوا الطوب كله بحاله كده. حلو قوي ده. ده انتوا واخدينه ده صح؟ صورين. لا خفيش بس جميله جميله قوي قوي قوي. بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى عندنا بقى القماش ب50 جنيه. بيتعمل كل حاجه. انا اللي خدتها. بصوا حلويات. بصوا ده ب50. بسم الله ما شاء الله جميل قوي. ده ب50 جنيه. ممكن روب، ممكن قميص نوب وروب، بيجامات طالعه. اللون ده كل ده 50 جنيه. ده كل ده ب50 جنيه. بسم الله ما شاء الله. كل ده هنا اهو.